ትግራይ ትበሃል ዓዲ ከይትህሉ ትግራዋይ ዝበሃል ህዝቡን ከይህሉ ዝስዕር ዘሎ ሰብ እዩ ፌደራል መንግስት የትግራይ ህዝብ እንዲታደግና እንዲጠብቅ ጠይቃለን ስለዚህ ተውዝለ ወረዶ ምግራሕ ጥራሕ ዝተርፎ ኣብ ምግራሕ ነትኩር ከም ንዕወት ግን ርግፀኛ አብይ አህመድ ህዝብ ትግራይ ከም ዘርእን ምጥፋእ ኣብ ልዕሊ ህዝብ ትግራይ ናይ ታሪኽ ናይ ፖለቲካውን ወታደራውን ዘመተ ይገብር ኣሎ كم مقجز أموتيهم سميت كيدم أبي أحمد التالي وسيدوهم أبي أحمد لحدارون خودام كهلا على الخودام منيو حزب تجري عمل كيتون جينا حمد وحواتنا عاوز مسانا أمسك على دواء أبدي سبعة ترى يوم لو تتحقق أن يتمرو عاوزينه حزبي كفانا ألن باسابسن نسدتن نحرقان كودقن أبدي سبعة جبر سلفي كمنا حدا يكحدت ملالي غيرو كسر يفتنا له سلام عليك حبيتي نايت شانال بيتسي حمين يخم دحنا ديخم نما انتما وقت البالاي تغاي نغرات حمين يدنا حد نغر حجركم مصن يخو نزارای فيديو حد شنغون ما لايك نا سبسكرايب نغركم ناس شانال بيتسي تخون تخليهم لا فيديو ملس خزي زرس يمسلون قبل كلخو ግን ኣብ ፌስቡክ ፔጅና ኣብ ቴሌግራም ቻናልና ተለጥፍልኩም ኣሎ መንግስት ኮሙኒኬሽን መግለጽ አውሲል ተሪር መግለጽ ግልጽ መልእክት ያትብል ባይ ዘ ወይ قلت ملأختي بيرو كوميونيكيشن تجراي ياتل تا قلت ملأختي تحس تاخن بولكم مالت بتوصلنا سمرايز غيره مالت كله من باب تلاليكم اب بيجنا خيلو فيسبوك بيجنا اب تيليجرام شانلنا اتكم كتنبو تخليهم نجر جن قلت ملأختي منجس كوميونيكيشن تجراي يبلمو قلت ملأختي نتوم متحابرتي يا نتوم نزا سلفزي از التحابر زلو قلت ملأختي ايلو عليفلو سرعات ابي احمد حزب تجراي كم زرئين مدفع تزغورو تاريخ بملؤ يزرزر حزون زلو مدلاو كينات يقمط حزب تግራይ ከጠፍእ ነቱ በቁናት ዘይከአሎ በፕሮፓጋንዳ ነቱ ቅድም ሕዝ ዘይከአሎ ሕጅውን እንደገና ተዳልዩ ንኸጠፍእ ዝገብሮ ዘሎ ኸይዲ በደንብ ገይሩ ይዝርዝር ትመግለጺ ፖለቲከኛታቱ ሰራዊቱ ሚዲያታቱ ወክቲቱ ኣብ ልዕሊ ህዝብ ትግራይ ናይ ታሪኽ ናይ ፖለቲካውን ወታደራውን ዘመተ يقبر الله حزون سلفي أنصار تجارو تجراوي النتن نعلت عسرت حدا بتملؤ خاطب بيلو الدليل سلازي بترجمو إذا حزي زكاية سلفي بترجمو يبل طعم بايزوي طعمي زجرمني أبحث صار مجلسيت تترجم كم يجرم كم زقمته ترجم انتهي مالتي نايتو سلفي زي أي غزل لغته أبدأ جزني محاورة سبنا أما محاورة ميديا زنتف محاورة سبنا تترجم أنت أنا يتصل في حزة ترجمة مالتي بالمنجس كوميونيكيشن حدا نبتقرأي باجت ندادي مرحانيت كياتو زغل كلا منجستي إندورس مقباريا سلازي يوم كأتيو باللومن إلكا منجستي تبيا زغورو تصابو قبل عدس تقرأي زحدرو زلو عصبا سببا زياتهم كوصل اللوم إلكا نعو إندورس مقبار يايبرو كالي زعاقورو حزبنا زعاقورو خيتكم كبانك خيوص تخل كيلو وزلو حجوني قصل كمالتيا غزاتو حدنتو كيملس حزب تግራይ غزاتو حدنتو كيملس إلكا مقلاسيا وررتي كمرت تግራይ كيوصو إلكا وررتي أمرت تግራይ نخنبرو محجازيا بوررتي زساقزل حزبنا أب تحت وررت زل حجون أب سلمتي أب معرفة تقرأي زلوا أب تحت وررت زلوا نابوررت الساق زلوا زبنا حرا خيوص مكلاس مالتي بترجمة سلفي تفناقلت وجناتنا ككاب حزي تعاقبهم زلوا خبابي ناب مربتهم كي يملسوا أبي أحمد على سلوا نزي أخ عمسنا لقطة فيديو الملس سلام عليك عبيتي لو ما انتي حزب تجري عمل كيتو ناب سلف زوت انا له مخنيات برجينا حمد وحواتنا عاوز مسانا امسك على دواء ابدي سبعة ترى يوم لو تتحققنيا صمرو عاوزيني مس برجينا حمد تقالستي نحنا حقنيا صمرو زلنا ازيو حزب تجري تطقم حزب ايرترا تطقم حزب اثيوبيا بمولو لهاجرنا تطقم ازيو كورم حاوناون زم حلالفو ملقت لنا او قبلكم اني لي العزي عوت يلن حواتنا نكو عبد السلام مصاهم حزب تجري حزب ايرترا 56 عامت ناتشته ناب دفاع ناب موت كاوصاي تمرت حريمو هذي توم ايرتراويان حواتنا زرخوا نور تግራይ زرخوا نور ነገር ተጠቃሊላ ናብ ትግራይ አትያላ መምህሮም ኢሳያስ ዝኾኑ ናይ ሕወሓት ሰባት ሶብ ኤርትራ ዘሎ ሕማቕ ነገር ክንዲ ዘስተኻኽሉ ህዝቢ ኤርትራ ጥፊኦም ህዝቢ ትግራይ የጥፍእዎ ኣለዉ
كرسعو زيبلنا حزب إرترا زطفة إساياس أفورقي طرح يخونن مراحة حوحات حزب إرترا ناو كامب أتيهم أوروبا زشتوا مراحة حوحات يوم نملس زيناو يوم شي طنبو سلازي إساياس أفورقي مراحة حوحاتن كل جزء مسارحتي مناقدتي يوم حزبهم شيطهم زي يصقبوا أرمنيتات يوم أبزلنا عن إحنا ناي سلام سواتينا حزبنا سلام كركب سلام كأتي بسلام كفرنا ندلي لازم نصحهم كبرتها بلنا بتعمي زخرع نجر خبرتها بلنا لعلزي سلام يلن لعلزي كبر يلن خبرتها بلنا حواتي غنينا ثانك يو أطلب فيديو مالس مغازي كما مقجز أموتيهم سميت كيدم أبي أحمد التاليل وسيدوهم نو أبي أحمد لحدارو نخودم خودم كهلا على الخودم منيو نمتعكم تناقرنا تعينت وقعي زبصر هذا بصرنا قلنا أولا بالصحة وريتها مردأتها ونا يقربكمي حاسوتيهم ناي تيك توك كلتا سلسة انت بجاب فيديوهم حيسكم ما تيهم سئلوا حلف اقرا من قدو قلعوا تيك توك لسرحوا قصهم دات امامو انداشر مامو حسكا مزيخاس بقى سميت كيدو تقراوايكم زي قبرلو ناوزي أتل مو يتدحنا يدو ما اندي سريدوا ما اندي عدو سينوا تاخوني دي خوا عدو واتيو اي تحتتي دها نفس الشيء تقنبر الفوت تسويني ادي خوين هم عينة امل بهقل اللو سويني ادي خوين تاخومو إلكا تحامي علىها تور أزيل علىها قوالن ستيت حافتها تاخوينا أخاب جز أوتها تاخوينا أخاب الدي أتفليا تاخوينا أي عبد حديقة خيدا ناوزي خمزي له هو التداري إلكا أي تحتي دي قتلخونك حكي لك الله من يخم أجروا تا عينت مجد دي مجنقي مهكي نجرت الهل يو عدا ناو خمزي ولا حاوي ناو خمزي ولا بسلا بس يحني إلكا تحتي دها الشتوم سميت للو تجارس أبي حمديو التاليلو توعيوهم بل توم ليبيان يو تجارخ منيو التاليلو توعيوهم تقول له تعدل محضر منجس ليبيا دي نوعيو بقى شويدو عدم وسيدوهم كما مؤجز أنفولي وسيدوهم ركاشات يخم يتروحي تايزي تا عين تا إنجرا ما نأسين ديهم عين وركنيكم ليت حد قول ليت واتس تجدد إيه خمزي لو مني أنببي لو من الفارح مني ماني لقد كان عخا هندق زع سويتي أدملك حم قدام يديقر خلا يديقر تام هيركم جازتني مويا إيه خبرة لأني جزائي عدي فتي قالت السبب ملو بزعبازي زين أخذ صحف كتاب بالفيديو خت أرار اختنب بتلها ما إنما قديدو كأخوني دليها أخذ جور لها وسين كأخذ جور لها أزوي صريحة قبل أزوي جرائيو أزوي منوريال كات خواسيد كايو لا يترفع كاودي هاي لي خيتنا مرة لي قرب سر خبر البال نجر كوني حواتك كوين زين حواتك أنا أشتي حواتك تلخونك قبل له تلخون كواس تخيل كختشفنا لان تخيل كختحجزان تخيل كها ناوزي لدارجن ناوزي لبصحن صقم تايو نمنت عين عدن حد يقول وصالوا منيو من ورس ينون النفط بوتا الك مرمر السخطه وقي تدفر وعديتاتن እኮ ናይ ገሊእን ቤት ማእሰርት እኮ እንዮ መቀለ ወይ ካሊ ቦታ ተን ፍቆዶ እስረት ደቅኽን ምንታይ ይውሰደለው ይክን او خنت واحدة أنت أسيرين واديتها تكون دك إن خانة خلاك وأنت توقعين لها شذا أدي أسيرك نتعو على خاء كاب تقرأ وتسعها هم زجيرة تشوي ده قال لك توقع مالتي بقى لي ترفقكم سوء مالك كاليو خالي يسرح مسرح كاليو معلته من والد سرح خالي تبلع كاب رأس خاشت كاتبل زغلتنا بأراويتي ولا علو علم ترى إذا يفلت بإذنون زينا قالوا مغلنا زيهم عدم وحس زغنا من قدي سراويتهم حيزوهم محدرهم حيزوهم نافتي سعدا ورقنا تعالى زفلت سريد كتقوم له كم تقرأي أو كيناتنا زلنا كينات مالت سرعتا وصنتت مالتي حزبنا يحلق حلوانا يراغاغز مريتنا يملس تمازالتنا يملسوا على ولتنا خنا نملس مس عالمون كنراهو تخوينا منግስት حزنا هنا ዲፕሎማሲያታት ክንምድብ ተኮይና መንግስት ክልወና ኣሎ ምኽሪ ቤት ክልወና ኣሎ ብሕጊ ክንመራሕ ኣለና ሕጊ ውፅኢ ክልወና ኣሎ ሕጊ ተርጓሚ ክልወና ኣሎ ሕጊ ፈጻሚ ክልወና ኣሎ ሕጊ ዝፈልጥ ለባም ህዝቢ ኣይጭፍለቕን ኣይግዛእን መሰል ዓርሶ ውሳኔ ባሕለይ ዘረጋገፅክዎ ክመሓደር እየ ዝበለ ህዝቢ ንምንታይ ትብል ስቕበል ዝበልኩኻ ስማዕ دربلكو عطمي قهات
زكو يهوك عزول زل حجو تلخ حدا القلم جن لقوته تقوتيتو عاد تخلو حفتو خيدو هادي مقدم ايو مرحتنا قلم منام اتم لترفنا كاب تحتك الساعة على الخعة حزون حدا نخوي حزن لنا من مرسي تزمت أنا يو ما شفتها متأخر خدي تزمت أنا يو لو كنا زمرة جزء يوم حدار زي كونس بوتي حزب تقرأ نروح على زد بعد تبالعنا أنا أقول عقمتها حزب تقرأ زبتن عقمتها ما خدت حزب تقرأ زبتن صلحنا يو صلاحتي عدي ملس الأول كذا ستار السكام صاي ألوين نكبديو نتمتريو نعصواديو كل زي بقرة حزب تقرأ هزون من المالك يا خاني أبوت الله هزون لسلام أبوت الله لمخت أبوت الله بقى فرحنا يموتي استوسنا وعلت تتعيزوا حدا والناس جوانا حدا كده أما حدا لازم تقرأ يقبلي تقبل يفلت كم قال كوي تقبل زي فلت لجزعت لا هذا وسرعة لما لا خاي سرعتي تقبل زي نحنا كو خمنا عسل تاريخنا تيكره تتمال سرحنا علم زمسكره ورقاو تاريخنا كو ناتف حدا كويس لمدرخات استفال على مدرخ نري لنا حس من سيونه وزيد بقبل تمال سرح خايت مال وسوات خبل قالوا اكل كاز غورل قالوا تاريخ تدبس وسخ حل يجبر له بعلو أن تاريخه ونسخان زي مخانك حق يجبر له استفال على أجندتنا تفورقة مالته أزيمون خلقات تنتزكينا من عسي ناتنا نخمتونا حزب تግራይ እኽልን ጉርድን አለልዩ ዝፈልይ ስለ ዝኾነ ወረጃ ህዝብ ስለ ዝኾነ እምበር ከምቲ ተፈሒሱ ዝነበረ ኣብዛ መድረኽ እዚኣ እኳ ንኽንራኸብ ዘይንኽእለሉን ተተቓላሳይ ህዝብና ርእሱ ዘድንነሉ ዝንብርከኸሉ ብዝተፈላለየ መንገዲ ተፀጋግዑ ዝነበረውን ርእሱ ዘቕንዐሉ ተገላቢጥና ኢና ፀኒሕና ማለት እዩ ከመዝረኩ ዘን ፀለመት ኣለለዋ ኣሰራርሓ ከዝውን ብትኽክል ንሕሪና እየን ኣብኢድና ኮየን ስለዚ ካብ ላዕለስ ካብ ታሕቲ ኣሕና ክንሰርሖ ንኽእል ስራሕቲ ኣይሰራሕናይ ንስራሕ ሎሚ ኣብዚ ተረኽብናሉ ምኽንያት ከምቲ ዝበሃል ዝነበረ ኣብ ትግራይ ኣንጸላሊ ዘሎ ናይ ስጋኣት ደበና ክቕንጠጥ ልዕሊ ኩሉ ግን ውዕሊ ፕሪቶርያ ብዝተማልአ መንገዲ ክረጋገጽ ዘኽእለና ስራሕ ክንሰርሕ ፌደራል መንግስቲ ይኹን ዓለም ለኸ ማሕበረሰብ በዚ መዳይ እዚ ዘለዎም ሓላፍነት ክዋፅኡ ንምፅዋዕ ዝተገበረ ሰልፊ እዩ ኣብዚ ሕዚ ሰዓት ወረ ኹናትን ወረ ሁከትን ህዝቢ ትግራይ ናብ ዝገደደ ሓደጋ ዘውደቐሉ ኩነታት ተፈጢሩ ኣሎ ከምቲ ዝተባሃለ ሎሚ ንገብሮ ዘለና ሰልፊ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዝነብር ትግራዋይ ጥራሕ ዘይኮነስ ኣብ ትግራይ ሰላማዊ ዝኾነ መንገዲ ናብራኡ ክደፍእ ስለ ዘይከኣለ ብግፋን ብካልኦት ናይ ዓፈና ተግባራትን ድጋሚ ክፋናቐል ተገዲዱ ናብ ኣዲስ ኣበባ ዝመፀ ብርክት ዝበለ መንእሰይ እውን ዘለሉ ኩነታት ስለ ዘለና ድምፂ ክነስምዕ ንኽእለሉ ዕድል ምጥቃም ኣለና ኢልና ስለ ዝኣመንና ዝተገበረ እዩ ሕዚ እውን ህዝቢ ክፋናቐልን መንእሰይ ክባሳበስን ንስደትን ንሓደጋን ክወድቕን ዓብዪ ኣስተዋፅኦ ዝገብር ዘሎ ድሑር ጉጅለ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዝግበር ሰልፊ ከም ናይ ሓደ ናይ ክሕደት መለለይ ገይሩ ክስእሎ ይፍትን ኣሎ ሰማዒ የብሉን እምበር እዚ ኣካይዳ እዚ ካብኡ ዝተፈለየ ብዝኾነ ይኹን መንገዲ ኣካይዳ ዘለዎ ኩሉ ወገን ከም ፀልኣ ዝቆፅር ካሊእ ሲትረፍ ግፋእ ጠጠው ይበል ዝበሉ ቅዱሳት ደቂ 22 ደቂ 23 ዓመት ከይተረፈ መግለፂ እናውፀ ከም ፀልአ ዝኹንን ልዕሊ ኩሉ ግን ህዝቢ ትግራይ ካብ ኩናት ወፃኢ ክነብር ዘይፈቅድ ድሑር ጉጅለ ደው ከብል ህዝቢ ትግራይ ሓራ ዝወፀሉ ኩነታት ክፍጠር ተፈናቐልትና ክምለሱ ትግራይ ብሕገ መንግስቲ ዝተረጋገፀላ ግዝኣታ ብስርዓት ክረጋገፅ ናብ ልምዓት ክትምለስ ኩናትን ወረ ኩናትን
ንሓንሳብን ሓዋሩን ክጠፍእ ንምግባር ዘኽእለና ድምፂ ንምስማዕ እዩ። የፌደራል መንግስት የትግራይ ህዝብ እንዲታደግና እንዲጠብቅ እንጠይቃለን። በህወሓት ቡድን እየተጣሰ ያለውን የፕሪቶሪያ ስምምነት እንዲከበር እንጠይቃለን። ተፈናቃይ ወገኖቻችን በአስቸኳይ ወደ ቀያቸው ይመለሱ። ጦርነት ይብቃ። ሰላም የትግራይ ህዝብ ቀዳሚ ምርጫ ነው። ምሽጥር ዓወት ስፒድን ምሽጥር ይባሉ ሲልካ ዝረኸብካዮ እናተዛረብካ ኣብ ዝኸድካዮ እናፈከርካ ትኸርተ ኮይንካ ክትዕወት ኣይትኽእል። ካልኣይ ንፀላእትኻ እውን በሪ ዝኸፍት ስለ ዝኾነ ማለት እዩ። ስለዚ ተው ዘለዎ ወለዶ ምግራሕ ጥራሕ ዝተርፎ ኣብ ምግራሕ ነትኩር ከም ንዕወት ግን ርግፀኛ እያ ዝብል ሓሳብ ስለ ዘለኒ ተንኪው ህዝቢ ኣብ ከምዚ ዓይነት ቀስቀስቲ መድረኻት ብምስታፍ ታሪክ ኣቦታቱ ክፈልጥን ክኽብርን ኣብ ምግባር ሰፊሕ መድረኻት ብምግባር ርግፀኛ ኮይነ ክዛረብ ዝኽእል እቲ ታሪክ በሊፁ ዝድገመሉ ኩነታት ከም ዘሎ ዘርኢ እዩ ዝብል ሓሳብ ኣለኒ ሽሩ ስለ ዝኾንኩ ማለት እዩ። ካልኣይ ብዛዕባ ዲስፕሊን ብዛዕባ ጅግንነት ብዛዕባ ዲስፕሊን ክተዋግዕ ኣለኻሲ ተምቃላት ሕፅር ኢሎም ታራ ነገር ይመስሉ እዮም።